ماريا، وجدتي البيت المهم؟ آه. ياك ما خاصهاش حاجة نجيبها معايا؟ لا. اشنو غديري للعشاء بعدا؟ حنا مازال كنتغداو، وصلنا للعشاء. وعلى امي اللي جاية شاده الطريق، اشنو زعما غطيبي ليها؟ عندي كلشي تما، نوض نشوف اشنو غنطيب. بابا، بغيت نمشي معاك نجيبو جده. وقريتك؟ راني خارج مع 4. صافي صافي، 4 نطلقك حدا مدرسه ياك، ونمشيو نجيبوها، راه الكار غيدخل مع 6. يلا. سير. زيد. غسل يديك وسير تقرا. ماريا، ما عجبتينيش، ياك ما مريضه؟ اه، عيانه شويه. ياك ما رجع عاوتاني؟ اه، وكنت من هادشي يبقى بيناتنا، راك عارف شنو كنقصد. ما عرفتش انا علاش كتفكري بزاف، اللي يسمعك يقول لك كاع ما ولدتي، وحنا تبارك الله عندنا ولد ولا راجل. الله يهديك، راه خفي على راسك شويه، راه العصب غيخرجوا عليك، ردي بالك. خليتك على خير. ما نتعصب، كي غندير باش ما نتعصب والعكوزه جاية شاده الطريق بالسلامه؟ غنولي في داري وحاضيه جنابي، واش انا ما غنتهناش انا؟ خالتي، دويتي مع خالتي السعديه؟ دويت مع بنتي مع 12، قالت لي يلا تحرك الكار. وجاية بعدا في الطريق مزيان؟ لا، الحمد لله بخير. نعيط لامين يجي يديك تلقاي ليها؟ لا لا بنتي، غتمشي عند ولدها تا ترتاح واحد شوية ونمشيو نشوفوها ان شاء الله. وقولها تجي تدوز معنا شي ايامات، ياك باقا مطولة هنا؟ اييه بنتي، جات دوز على داك الظهر ما براش ليها، وواحد المصران محنها. ايوا الله يشافيها مسكينه، اصلا اش غادي تبقى دير في البلاد بوحدها؟ حسن لها تبقى قريبه لولدها. حياة البلاد بنتي ولافه، ما تقدرش تفرق عليها. شوفي، انا جيت لهنا ملي تزادت بنتي الكبيره، شوفي شحال من عام، وباقا عقلي مع البلاد. ايوا هانتي دابا زوجتي بنتك، زوجتي ولدك حتى هو، ايوا غا ما مشيتي للبلاد وصافي. ياك بنتي طلعت لك في راسك؟ وراه من شحال هادي كنتسناك غتفهمي راسك، ساعة والو. اييه، الله يرضي عليك. هادي هي ديال دخلناهم وخرجونا. حاشا خالتي، عمرك طلع عليا في راسي، راه كنتي هي البركة ديال هاد الدار وانتي هي مهمتي الثانيه. ياها بنتي، زواجت بنتي، الله يرضي عليك وعوضني بك الله الحبيبة ديالي. مصاب كون كاع العرايسات يكونوا بحالك. حتى يكونوا كاع العديزات بحالك. بنت الاصل. الله يخليك ليا. الله يرضي عليك بنتي، الله يرضي عليك. امين. بالطريقة امي، بسم الله بسم الله، عرفتك عييتي، يلا تفضلي. الله مرحبا. يرضي عليكم. مرحبا بك. وليداتي. ايوا الدار راها دارك. عارفه اللي كاين. الحمد وليداتي. لله. الله يرضي عليكم. ماريا. وليداتي. ماريا. حبيبتي، الله يعطيك الصحة وليدي. وصلتوا، مرحبا. الله يبارك فيك. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك بنتي. اش اخبارك؟ كي دايرة؟ اش اخبار مالين الدار؟ جمعي كلشي وقولي الحمد لله. ايوا الحمد لله. ايوا غير دخلوا دخلوا نرتاحوا، يلا جلسي. سيدي. دخلي ترتاحي، يلا بسم الله. اش غنبقاو بلا عشاء؟ واش عمرنا خليناك بلا عشاء؟ وراه ما شفنا والو، انا راه قتلني ناس. ايوا راه اليوم تعطلنا باش درناه، ها هو قريب يوجد. انا اللي عطلتها ولدي، قلت لها حتى نشوف خالتك واش وصلت ونتهنى عليها عاد ندخل الكوزينه. ضروري تدخلي انت للكوزينه؟ مالها هي ما كتعرفش طيب؟ بزاف عليك، قالك ما كنعرفش. خالتي، قولي ليه. لا ولدي، نبيلة الله يرضي عليها ما كتخليني ندير والو في الكوزينه، غير انا كنعاونها وصافي. كتعاوني بالهضره؟ وما الله هضره ماشي عوين، ياك كنونسك، ما كتحسيش بالوقت حتى كتسالي شقاك. صراحة كتونسينا خالتي. ونقصوا علينا من هذيك الهضرة وسيري شوفي هذاك العشاء فين وصل. اللي ضربك ضربك على كرشك. خالتي، واش كنتي ضربه بمغرفه فاش كان صغير؟ شكون اللي عارفه بنتي؟ نوضي بنتي، نوضي طلي على داك العشاء. الله يخلف عليك بنتي، طيابك لذيذ تبارك الله، الله يعطيك الصحه. بالصحة والراحه. امي، سمحي لي، غنمشي نصيفط شي خدمة لواحد السيد، 5 دقائق وانا راجع، ياك؟ واخا وليدي. ماريا، نوضي جيبي لها ال dessert. واخا. يلا. حمزه. ما غتنوضش تنعس؟ واحد شوية امي. ما قاريش غدا؟ قاري مع 8. يلا بيتك. جده غنخليك دابا، تصبحي على خير حتى الغدا ان شاء الله، غادي نجي كنجري باش نشوفك. ان شاء الله وليدي حبيبي، يلا سير حبيبي ترتاح، الله يرضي عليك. مسكين وليدي والله كون ما المدرسة والله ما نطلقو، نخليه يبقى هنايا حدايا، نبقى نهضر انا وياه حتى الصباح. الولد راه كبر ولا راجل، كاع ما كينعس حدايا، انا اللي مو ينعس حداك انتي. لا بنتي انا غير هضرت، وراكي عرفتي شحال هذا ما جمعت معاه وتوحشتو مسكين. ايام الله راه طويلة، وقال لي ولدك ناوية تطولي معنا هاد المرة ياك، سخيتي بدارك؟ لا بنتي ما سخيتش بها، حتى شي واحد ما كيقدر يسمح في دارو، ما سخيتش بها، ولكن راكي كتشوفي على عينك الصحة دارتها بيا. واش ما كنحملش اللي يتشكى عليا. صافي بنتي سمحي لي، الله يخلي لك صحيحتك. جاية لدار ولدك ياكي؟ ايوا نوضي راه لافابو تما، غسلي يدك، وإلا بغيتي ديسي راه في الكوزينة. انا راه من الصباح وانا واقفة في الكوزينة كنوجد العشاء، عييت خصني نرتاح. واخا بنتي سيري بنتي تصبحي على خير، سيري ترتاحي. الو خالد، ياك ما صدعتك اخويا، اسمح لي، ياك ما ناس. شوف راه صيفط لك واحد l'email ياك، تدخل تشوفو قد داك ال dossier، وراه غدا انا غنتعطل شوية ياك، راه ما جايش. لا خويا الحمد لله، غير الوالدة جات وبغيت نديها للطبيب ان شاء الله. امين اخويا امين، الله يعطيك الخير. ايوا راك تما اخويا، نعول عليك ياك. بارك الله فيك اخويا، يلا تصبح على خير، تصبح على خير اخويا، الله يعاون. مرحبا بكم، مرحبا. بسم الله. نبيلة خوي اتاي. اجي فين غادا؟ جلسي معانا. ضرتني المعدة شوية والله، كنحس براسي مريضه وحتى الشقيقة. غادي نمشي ناخذ واحد الدواء ونعس، غير سمحوا لي. الله يجيب لك الشفاء حبيبتي. امين حبيبتي. مرحبا بكم، شربوا اتاي. سيري بنتي سيري تنعسي. مالها مرت ولدك اختي؟ ما مولفاش ليها، كانت كتجلس معانا الا جينا عندها. لا لا غير مسكينه عيانه، البارح ضربت تماره ما خلات مسكينه ما وجدت لي العشاء، واليوم عاوتاني مع الصباح صبحات كتخمم، صوري مسكينه حتى غداها ما عقلت عليه. ياك ما كتوحم؟ لا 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 لا، حيت من ولدي قالك بارك عليه غير حمزة. لا لا واه خصهم يخاويو الوليدات زوينين. قالت لي غير هاد الهبيله حتى هي تولد شي بنيته ولا شي وليد ان شاء الله. oui لا خالتي باقي الحال، مازال ما دار عليا حتى العام، كي زربانه. كنا حنا كنحملو في النهار. خليها عليك اختي زهور، ولاد اليوم ماشي بحالنا حنايا، ولاد اليوم تيفكروا يعيشوا حياتهم هي الاولى، عاد كيفكروا في الوليدات. واش نقول لك بنيتي، الله يرزقك الذرية الصالحة ان شاء الله. امين خالتي. قولي لي يا اختي اشنو قال لك الطبيب؟ ايوا اختي شنو نقول لك، قال لك لالا الكبده عندي مهلوكه، قوة الدويه اللي كنت كنشرب على ظهري. والظهر كيبقى شوية. منين اختي؟ الحمد لله وصافي. انت كتشوفي قوة الدويان بلا فايده، عرفتي غير تنحني تيضربني الضو. والصراحة راكم ضربتو تماره في العروبية، شتي غامين مازال واقفين الحمد لله وشكروه. ودابا انت خالتي منين جيتي للمدينة ما تهزي ما تحطي، شربي دواك في الوقت والله يجيب لك الشفاء. امينه بنتي الله يصوب وصافي. تفضلوا تفضلوا بنتي شربوا اتي. اختي بسم الله دوزي كاسك. امي الله يرضي عليك وليدي، جيتي؟ بانت ليا الطبلة اللي كاينه في الصاله عامرة بموان، جا شي حد؟ جات زهور اخت جداك ومرات امين مشاو. ما كاين ما حتى واحد، بانوا لي ها المعن. امي غادي نمشي نخرج حدا الباب عند الدراري. ما فيكش الجوع؟ لا لا، حتى نرجع وناكل. انا مشيت. رد البال راسك. واخا امي. مزيان ملي مشاو. عارفه بنتي، ما شفتيش ديك الزربيه؟ بغيت نصلي المغرب. لا ما شفتهاش. وقيلا يمكن كاينه في البيت، نمشي نجيبها. اجي لهنا. نعم بنتي. هاد الصالون مالو؟ مالو بنتي؟ راه يلا كنا جالسين فيه انا واختي. جبتي اختك دخلتيها وقلتي لي نعمر لكم اتاي، قلت ماشي مشكل، ما بغيتش نحشمك قدام هاد ديما تعاود. ايوا ياك ما كتسناني حتى المواعن نجمعهم وانا نغسلهم؟ لا بنتي لا، انا غادي نغسلهم. هي دابا انا اللي مولات الدار، الصالون كنخليه غير مرة في شحال، كنخليه ديما مقاد ونقي. وهضري مع ديك اختك قولي ليها بركة من ديك سير واجي لعندنا، لا توحشتيها قولي لولدك يديك عندها، انا ما عنديش مع كثرة البشر. واخا بنتي، غير كوني على خاطرك، ما باقيش نرول لك. كنت بخاطري قبل ما نشوف كمارتك. يلا جمعي المواعن وغسليهم وبشويه عليهم، لا تهرسيهم، لا هرستي شي كاس غنهرس لك يدك. يلا جمعي الصالون وشطبيه. واخا بنتي، كوني على خاطرك، كلشي غيرجعك، ما غيبقاش مرون، راه تهناي. الله يصبر. قولي لي امي نسات؟ يلا دخلت لبيتها تنعس. ايوا مزيان. قولي لي، كنتو عند خالتي سعديه؟ كان عندها وراه كتسلم عليك. سلم عليها الخير. كيف بقات بعدا مسكينه شوية؟ واه عيانه شوية، باينة فيها كانت ضربه تماره في صغرها. ايوا الناس ديال البادية هكاك دايرين، عيشتهم صعيبة مساك، الله يحسن عوانهم. بصح وانت كي داز نهارك؟ الله الا بخير. هاكي شتي كي ساليت مشيت عند واحد الدري صاحبي la clinique، كان مريض شوية مسكين. مالو مسكين؟ شدو شي وجع وفتحوا ليه المرارة. مسكين الله يجيب ليه الشفاء. ولا دابا بنادم غير على سبه كلشي مريض، حتى من خالتك مسكينه قال لها الطبيب راه عندها الكبده مريضه. الله يشافيها مسكينه. حتى ال week-end ان شاء الله ونمشيو عندها. صافي. بسم الله. عثمان. نعم. تليفونك نسيتيه. امي باقا ناعسه؟ باقا ناعسه. مسكينه كتشرب داك الدواء كيرخيها. خاصني نسالي هاد الايامات باش ندي عند طبيب العظام نشوف مناش كيضرها ظهرها. ايه ان شاء الله. ايوا بلا ما نوصيك تهلاي فيها. وديما كتوصي فيا، شنو زعما انا ما غنطلعش فيها؟ لا ماشي هكاك، غير زعما الوالدة مراة كبيرة ومريضه وانت راكي عارفه خاصها رعاية خاصة. اسيدي كون هاني، اميمتك حطاها في عينيا، راها ناعسه مرتاحة حتى تفيق على خاطرها وندي ليها فطورها وتشرب دواها. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، عارفك كتهلاي فيها. ايوا نحن نخليك على خير، غنمشي ولكن بلا ما ديروا بحسابي الغدا، انا راه غنتعطل شوية، عندي شي شغل كثير ما غاديش نجي بكري. صافي واخا، الله يسهل عليك. يلا الله يعاونك، خليت لك الراحة. صباح النور خالتي. صباح الخير. صباح الخير امي. صباح الخير وليداتي. وجدتي الفطور خالتي؟ ايوا فقت بكري وقلت نوجدو. ايوا سيري الله يعطيك شي حجه. امين. يلا دوزو دوزو تفطروا. واخا امي غنمشي نغسل يديا ونجي ياك. نمشي نجيب شي حاجة في الكوزينة؟ لا بنتي دوزي جلسي تفطري، انا غنجيب داكشي اللي بقى في الكوزينة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بنتي ماريا مالك؟ مايلة ليا معاك في هاد الدار، واش انتي ما ناوياش تنوضي؟ انا بنتي شحال في الساعة؟ علاش كتسولي بالساعة؟ مولفه بيها، ياك كنتي كتفيقي في العروبية مع الدجاج، ودابا ملي جيتي عندي انا كتبقاي خمره حتى وسط النهار، ما حشمتيش؟ لا بنتي راه انا فقت وصلت الفجر، ما بان لي ما يدار مع نتوما ناعسين ورجعت نعست. على ما بان لك ما يدار؟ ودوك الماعن ديال العشاء اللي خامرين في الكوزينة ما بانوش ليك؟ تنوضي تعجني توجدي الفطور تصبني، عطا الله ما يدار. بنتي الله يهديك، راه انا مريضه وما قدرت نوض نغسل حتى يدي. والسري تقد عليه ملي تاكلي وما تعقليش كتولي صحيحه. شوفي بلا ما تمرضني عليا، انا مريضه اكثر منك، ولا كنتي جاية عندي ودايره في بالك نشقى عليك كتحلمي. انا كنت هانيه في داري، ما عرفت انا منين تسلطت عليا، منين يخ على بنادم. الله يهديك يا بنتي، الله يهديك. انا بغيت غير نعرف شنو درت لك. انا جيت عند ولدي مسكين فاش عرفني مريضه قال لي نجي. مريضه راك كبرتي في العمر، واش انت طامعه في الطبيب يرد لك شبابك؟ ياك ما حماقيتيش انت، راه صافي دوزتي حقك، بركة عليك. ولدك راه ولات عنده مراة ومسؤولية، واش انت ما حشمتيش العام اللي جاي يلقاه مقابلك انت ودواك؟ بنتي الله يهديك، راك كتعاملي معايا هاد المعاملة هادي، راه انا بحال ميمتي. ميمتي الله يرحمها. شوفي بلا ما تمثلي عليا تما، يلا نوضي نوضي جمعي الدار ودوري بيها ونقيها ومسحي كاع دوك الحيوط اللي النهار كامل انت كتعرجي وشاده فيهم، كاع طبعتيهم بصباعك يخ على بنادم. بغيت نعرف واش درت لك، علاش كتعاملي معايا هاد المعاملة هادي؟ شنو درت لك؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. واحد الراس بنتي كيقول لي نجمع حوايجي نمشي للحمام. الله يا ربي، الله خالتي ما تقوليهاش، حشومه عليك. والله بنتي الا توحشتو كنحس بعظامي مدكدكين عليا، بيت غير شي تكسيله. هي وشكون غيكسلك؟ عروستي الغزالة. وها اللي قلنا. وعلاش خالتي ما نديك ونجمع لك حوايجك ونديك للحمام وناخذ لك احسن كساله ولا جوج كاع؟ لا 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 لا، الكسالات ما كيبردوش القلب، ماشي بحال الحكان ديالك. وانا خالتي ما بقات عندي صحة بهاد الحكان. صافي ما تليت كاع غادية مخاصمة معاك. وتخاصمي؟ لا لا ما نتخاصمش معاك حتى نجي من الحمام. الله يخليك ليا خالتي، انا نديك للحمام ونكسلك ونعاومك، الا ما هزك هاد العين يهزك العين الاخرى. على شحال عندي منك. عارفه بنتي، الله يحفظك ولا يخلي لك راجلك وميمتك. امين خالتي ويخليك لينا. وراه ملي نجيو غنجيبو معانا الغدا من الزنقة. ايوا هذا خالتي غا بغيتي تقوليها، نديك للحمام ونكسلك وندير لك الغدا من الفوق، ما كاينه انا حاجة باينة غنجيبو الغدا. ويلا زيدي نجمعوا الحوايج وقولي لي فين درتي الحنة. يلا. جدتي على سلامتك الحبيب ديالي. اش كديري؟ ما كندير والو وليدي، غير بانوا لي هاد المخدات معايا وجين شوية قلت بلاتي نقادهم. واخا جدتي تكيسي لي على صحتك. وفين هي امي؟ شوفوا الحبيب ديالي واقيلا راه كاينه غير في بيتها. واخا غادي نمشي نشوفها وانت جلسي ارتاحي ليا شوية. الله يرضي عليك الحبيب ديالي، الله يرضي الله يخليك عليك. ليا. امين الحبيب ديالي، الله يرضي عليك. امي حبيب ديالي جيت حبيبي. وفيا الموت ديال الجوع. انا طيبت لك الغدا ودرت لك البيتزا اللي عزيزه عليك. درتي بزاف، عارفه اني كنموت عليها. درت غير بحسابي انا وياك، باك اليوم ما جايش للغدا. وجده؟ جدك ما عندهاش مع البيتزا، قبيلة طيبت ليها شوية الخضرة وكلاتها، وتا من بعد تاني شوية نوجد ليها شي حاجة تاكلها. دخلت قبيلة ولقيتها كتشقى، وديما كنسمع با كيقول لها قال لك الطبيب ارتاحي. حيت هي مسكينه دابا مولفه بالحركة في العروبية، اعظامها ما مولفينش الراحة، الا جلست كتمرض. قولي ليها ما دير والو. كنعيا معاها وليدي، هي كتفيق من نبوريها، هي من هنا وتحك هنا وواقفه هنا نهار كامل وهي واقفة. كنقول لها الله يهديك غير جلسي شوية، كتقول لي لا لا جلست غادي نمرض. ايوا خليتها على خاطرها. قول ليها لبا وبا غيدوي معاها. لا لا ما يمكنش، باك غيتقلق منها وهي غيبقى فيها الحال، يصحب ليها غير انا ما بغيتش نخليها على راحتها، دير في الدار اللي بغات، صافي خليها بخاطرها. واخا ماشي مشكل، المهم غادي نمشي نبدل حوايجي وحطي ليا نتغطى. صافي الله يحفظك ليا، الله يرضي عليك. عثمان. خويا امين، على السلامه. الله يسلمك. كي داير اخويا؟ الحمد لله. على السلامه، مرحبا مرحبا خويا، جلس تفضل. قول لي، ما مشيتيش للدار؟ لا خويا مازال عندي شي خدمة مزروبه وداير مع واحد ال client من هنا لواحد الساعة خصني نتلاقى معاه. اخويا الله يعاونك. قول لي، واحد خالتي كي بقات؟ يا خويا خالتك كيما هي، كبرات وعيات. والله الا احسن من اللي جتيها عندك، بعدا تكون قريبه ليك والمدام تعطيها الدواء ديالها في الوقت. والله الا كانت مكرفسه في البلاد صراحة. الصراحة والله الا ارتحيت من جهتها. والله الا ديما كنقول اليوم غدا اليوم غدا نجي نشوفها، ولكن اخويا راه ما مكتبش. اخويا الله بغيت نقولها لك، شفتك غبرتي علينا غبرة وحده، مالك هانيه؟ وراك اخويا راك عارف المحل وتماره والخدمة، والله حتى الدار ما كندخل لها حتى لواحد الوقت. حكا داك المحل واش فين وصلتي فيه؟ وراك عارف تماره ديال المحل اخويا، والله العظيم راه بقات لي غير الصباغه ان شاء الله ونبدا ندخل السلعة. ايوا الله يسخر لك اخويا. شوف ال clients ضربهم على حسابي. وايلي يا عثمان، هادي راه نعول عليك ما فيهاش. المهم انا راه زربان شوية غادي نمشي. غتمشي اخويا؟ فين زربان؟ لا لا غادي والله. ايوا اخويا الله يعاونك، سلم على خالتي. مبلغ إن شاء الله يحفظك لينا. الله يعاونك. الله يحفظك. سدي ديك الثلاجة، كل ساعة تحلي فيها كنتي تعمري فيها. راه بنتي كنت كنقلبها على الغدا. الغدا؟ طيبتي شي غدا باش تقلبي عليه؟ على بنتي رانا سولت حمزة وقال لي راه تغديت. على واشنو كلا؟ كلا داكشي اللي طيبت ليه، درت غير بحسابي انا وياه. الله يا بنتي، وانا؟ انت مالكي خدامه عندك؟ بارك عليا غير ولدك نشقى عليه نهار كامل، نزيدك عليه حتى انت. بنتي راكي عارفه باللي عندي الدواء، كون ديك الساعة خليتي لي غير شي شوية نعتق به راسي ونشرب دوايا وغنوض ونطيب شي حاجة اخرى. راه عندك يديك وعارفه الكوزينة فين جات، قبل ما يجيك الجوع كان عليك تنوضي طيبي ما تحنجري لك، تسنايني انا كليتيه بكري. والله يا بنتي انا بغيت غير نعرف مالك علاش كتعاملي معايا بحال هكذا باش اديتك؟ طلعتي ليا في راسي. واه واش انا ما نعيش في داري براحتي كيف بغيت؟ فين ما ندور نلقاك، اللي طيبتها خصني نخلي لك منها، واللي جابها ليا راجلي تقسميها معايا، حتى ولدي وليتي غا لاصقه فيه، ياك ما باغا تاخدي ليا بلاصتي؟ انت راه صافي ايامك دازت، كبرتي وولدك راه ولات عنده مرا ومسؤولية، اعطيه باتساع. ياك بنتي ياك كتجري عليا، ماشي حشومه؟ حشومه هي ملي تشوفي راجل مع مراته عايشين بخير هانيين في دارهم وتجي انتي تنكديها عليهم. ياخ على بشر، انا في داري ما بقيتش لاقى راحتي. الله خالتي سخفت عييت. انا عاد ارتاحيت. بزاف ما ترتاحي حيت كنتي غير مكسله ونبيله تحك لك. والله يرضي عليك بنيتي، تحميمه واش من تحميمه ديال القلب. ايوا ياك بعدا، ايوا لاله بصحتك وراحتك. الله يعطيك الصحة والله يخليك ليا ويخلي لك راجلك وميمتك. امين خالتي، والله يطول لنا في عمرك. السلام عليكم. عليكم السلام. كتبانوا ليا سخفانات، كنتو في الحمام عاوتاني؟ اسكت ولدي، عرفتي مرتك اليوم تهلات فيا. ايوا راه خاصك تزيد نفس الصداق. وايلا بنتي واخا يبقى كل عام يزيدك في الصداق قليله في حقك، فين غتلقى بنت الناس اللي تهلا في عكوزتها؟ الحصول الله يرضي عليها والله يرضي عليك حتى انت اللي جبتيها. ماشي كتبان ليا واقيلا هي اللي بنتك وانا غير نسيبك واقيلا. نارا خالتي على هاد ولدك شحال مغيار. اسكت لا تضربنا بالعين. لا لا الله ينجيكم والله يخليكم لبعضياتكم والله يخليكم ديما مفاهمين. امين. قولوا لي واش كاين شي غدا بعدا؟ كاين، راه جبتو من برا، غادي غير نرتاح شوية ونحطو. لا لا خليك، انا غادي نمشي نجيب. والله الا عييت، بغيت غير نعس. شوف بنتي، تغداي وسيري نعسي، ما عندك ما ديري. داكشي نيت اللي غادي ندير. ما كرهتش خالتي نفيق ونلقى واحد الطرح ديال المسمن وواحد البراد ديالها تا يكون مشحر. هي الاولى نتغدى ونعجنوا لبنتي. الله يعطيك الخير خالتي، والله يخليك لينا ويطول لينا في عمرك. ايوا صاحبتي، كي غادا مع الخدمة؟ والله حبيبه ديالي الا تماره راه من الخدمة لعندك. ايوا كون ما درتي هكا ما غاديش نشوفك. هذاك الشيء اللي كاين. كي دايرة انتيا؟ كي داير راجلك؟ ولدك حتى هو كي داير مع قريته؟ راجلي وولدي الحمد لله لاباس عليهم. اختك اللي ربي اللي عالم بها. مالك ياك لاباس؟ العكوزه اللي قلت لك جات عندي. حقا كاع ما سولتك عليها، ربي كيعيشها معاها. كي الويل، نصبح عليها ونمسي عليها. وحتى هي عيقات شحال وهي جالسة معاكم، زعما ما يقولش راسها ترجع للبلاد. السيدة عجبها المدينة، كتنعس ما كتفيق حتى لين وقت، ونهار كامل وهي حاله الثلاجة كتنقب، باغا تربي الصحة على ظهري انا. وراجل كيش كيقول في هذا الشيء؟ ويلي ويلي، راجلي هي مو عينيه، ما كاين غير حطي امي، غطي امي، عكي لامي، وبزاف. يا اختي نخاف عليك لا تقلبوا عليك، هاد النوع اللي تيكون قريب من امو بزاف دغيا تحرشوا عليك بحال السلام عليكم. كي شتي انا سهلة ليها والله تنخرجها من عين ليبره، تتهز شطيطها وتزيد خلفها مع الطريق. هكا كنبغيك وما تصريهاش عليك، تولي هي اللي تحكم لك في الدار. كوني هانيه، ما توصيش ليتي على بكمو. دبري راسك، انا وصيتك. نمشي نجيب واحد البراد. واخا الحبيبة ديالي، بارك الله فيك. برك مرتاحة؟ مرتاحة وليدي الحمد لله. ايوا غير سمح لي يا امي، والله الا مشطون مع الخدمة هاد الايامات، وداكشي علاش ما كنجلس معاك بزاف. لا وليدي ما كاين حتى مشكل. سمعني وليدي حبيبي، خدمتك هي الاولى، وانا راه انا كاينه غير في الدار. من تسالي الخدمة ديالك راه كتجي تلقاني كاينه في الدار وليدي، وديك الساعة نهضروا. ايوا الله يحفظك لي يا امي، هكا بعدا راني مهني، كندخل للدار كنلقاك مرتاحة في دارك، وكاينه مريم قبلك وكطيب لك. واش كتاكلي بعدا؟ راه قالت لي كطيب لك ماكله الريجيم. لا الحمد لله، الله يرضي عليها مهليه فيا. ايوا راه ديما كنوصيها عليك امي، وحتى انت يا امي نوصيك على صحتك، كولي مزيان باش تشربي دواك. الله يرضي عليك يا ولدي. عفا وليدي، بغيت نهضر معاك شي هضره، نقول لك شي حاجة. ياك؟ ياك لاباس امي؟ لاباس وليدي حبيبي، بغيت نقول لك خليني نمشي عند خالتك زهره نجلس معاها شي ايامات. علاش امي؟ ياك ماشي شي حد خسر لك خاطرك ولا حمزة كثر عليك الهضرة؟ لا وليدي حبيبي، حمزة وداك الحبيب ديال قلبي هذاك هو اللي مونسني. غير خالتك شحال هذا وهي كتقول لي اجي جلسي عندي شي ايامات. ايوا خالتي غير عيطي عليها تجي تجلس معاك هنا، مرحبا بها. راه مازال كاع ما شبعت منك، وانتي مريضه عارفه ماكلتك ديال الريجيم ودواك، شكون غيكون بك؟ انت وليدي من ديك الناحية غيكون هاني. خالتك تبارك الله راه باقا بصحيحتها، وكاينه مرات ولدها، ما غادي يخصني حتى حاجة عندهم. لا امي عافاك، غير جلسي هنا في دارك معززه مكرمة عند ولدك. انا راه ما نبغيش شي واحد يقول لك شي هضره ناقصه ولا يحسسك باللي انت راكي ثقيلة عليه. القضية فيها هكذا، هادشي اش غادي دير؟ ديني بعدا غير نشوفها ونرجع بلا ما نبات. اييه امي نديك، ولكن ما غاديش تباتي. ياك عقلتي ملي كنت صغير اش كنتي كتقولي لي ملي كنت نقول لك نمشي عند ولاد عمي نبات عندهم ولا عند دار خالتي ملي كتجي عندهم جداتي؟ عقلتي اش كتقولي لي؟ شكون باقي عاقلة وليدي شكون؟ ايوا رانا عاقلة امي، كنتي كتقولي لي سير دوز عندهم النهار كامل حتى يطيح الظلام ورجع لدارك. كنت كنتقلق ودابا راني كنرد لك الصرف. وليدي حبيبي، حيت راه كنت كنخاف عليك، داكشي علاش. امي، ايوا راه حتى انا كنخاف عليك وما غاديش نتهنى الا ما كنتيش بايته معنا في الدار، عرفتي؟ الله يرضي عليك يا وليدي حبيبي، الله يحفظك ليا امي. ايوا فين وصلتي مع الخدمة؟ احنا غاديين. قول لي تخدمني معاك. فاش؟ في المحل. لا قبل لي غا الدار. وقلت زعما نمشي للمحل ونتلف الوقت شوية. ياك ما انت من دوك صحابات باغي نحقق ذاتي وفلوسي في جيبي. ايوا راه فلوسك في جيبك، ماني عمرني خليتك بلاش. لا حاشا. ايوا مالك عزيزه عليك تماره؟ وانا قلت زعما بلاصة ما تجيب شي بنت قابل لك المحل نمشي انا نيت، خيرنا ما يدي غيرنا. بارك الله فيك. ايوا سيدي غا شاده فيك. راني عارفك شاده فيها، انت تقدي على تماره تنوضي حتى لواحد الوقت وتنوضي تغداي وترجعي تنعسي. والصراحة ما كندير والو، وحتى من خالتي مسكينه معاوناني. ايوا وانت خدام على برا تقول غير شي اميره وصافي. ايوا نوضي شوفي شكون الاميرة، نوضي. انا غادا. واش انت مازال هنا؟ نعم بنتي، بغيتي ندير لك شي حاجة؟ بغيت اتساع، بغيت نبقى في داري بوحدي. سيري لاله في حالك. والله يا بنتي الله يهديك، فين غادا نمشي؟ سيري لشي حالك حلا اللي كنتي فيها، ولا سيري عند اختك اللي جاية تقدق عليا كل ساعة. لا بنتي حاشا ما تقوليش، لا بنتي ما تقوليش هاد الهضرة هادي. ولا لقيتيها مسلكاك، كيعجبك الحال تشوفيني مفقوسه ياكي؟ لا بنتي حاشا ما تقوليش هاد الهضرة هادي. ماريا، ماريا. ها؟ نعم انا جاية. الله يصبرني. نعم عيط عليا. اي هاكي هاد الفلوس، سيري خرجي الوالدة وساريها شي شوية ياك، راه حسيت بها بحال قنطت في الدار، وانتي راكي عارفه انا ما عندي الوقت حتى فاش نحك راسي. ربي ما خرجيها وشري ليها شي حاجة الله يرضي عليك. علاش؟ قالت لك شي حاجة؟ قالت لي بلي بغات تمشي عند خالتي تجلس عندها. ايوا خليها، راه اختها هذيك خليها مسكينه تبغي توانس معاها. لا خالتي اللي غنجيب تجلس معاها هنا، المهم ما نصيفطها حتى بلاصة، حتى بعدا تبرا وتولي شوية ان شاء الله. واه. ايوا انا غير قلت لها تكون ما مرتاحاش معانا، ما تبززش عليها، خليها بخاطرها. علاش ما ترتاحش؟ علاش شكون اللي كاين؟ ياك انت بعدا راده ليها البال. انا راده ليها البال ودايرها في عينيا، ربي اللي عالم بلاصتها عندي قداش الله يشافيها مسكينه. ايوا بلا ما نوصيك عليها، وإلا جاب الله قالت لك ما بغيت والو ما تديش عليها، شري ليها شي حاجة انت اللي بغيتي. كون هاني راه في حال مهمتي. ايوا حتى انت خدي لك شي حاجة لا خصاتك. الله يرضي عليك. يلا نخليك وغنمشي، انا راه غنتعطل هاد العشية ياك، راه ما غاديش نجي حيت غادي نطرق امين، عندي شي شغل معاه. صافي؟ واخا سير الله يعاونك. يلا الله يعاونك. الله يعاونك. واخا. الو سعديه اختي، اش اخبارك؟ لاباس اختي زهور، وانتي كي دايرة؟ الحمد لله. كي بقيتي؟ كي بقات الصحيحة شوية؟ لاباس؟ اللهم لك الحمد اختي. بعدا مهما يكون الحال احسن من الاول، اللهم لك الحمد. ايوا الحمد لله. ايوا لاباس، غير ارتاحي وتبعي دواك يكون خير ان شاء الله. انا واحد شوية ندوز نشوفك. ايه الو الو اختي. الو كتسمعيني؟ سمعتيني؟ مالك السعديه اختي كتسمعيني؟ اختي هي كنسمعك الحمد لله، كنسمعك اختي. انتي؟ زيد. نعم. واحد شوية غنجي نشوفك. ايه واخا صافي اختي، انا حديت الدار، نكون في الدار. ايوا بسلامه عليك. مرحبا بك. يلا بسلامه عليك تنجي. يلا يلا اختي، يلا بسلامه، مرحبا بك. الله يستر بالله. كي غادي ندير انا دابا مع هادي؟ كي غادي ندير معاها؟ ما غاداش دوزها ليا. الله يستر بالله، جات المحنة ثاني طحت فيها. دابا فين غاديين؟ غادي تمشي معايا ناخذ شي حاجة. راجلي الحبيب ديالي عطاني الفلوس وقال لي نخرج مو نكسيها. اها. ايوا شديت الفلوس وعيطت لك وغادي نمشي ناخذ شي حاجة نتكسى. امو هذيك وانا مالي، يديها هو يكسيها. هي نهار كامل وهي معايا في الدار، نزيد نخرجها معايا ويلي. ويا اختي بازلك، انا بعدا ما كنتخايلش راسي ساكنة مع عدوزتي، غنمرض. ايوا ما غنتهناش. قولي باز، تعرفي انا وتشوفي علاش صابره. انا وريتك شنو ديري، وديري الحل لراسك، واخا خصو يصيفطها للبلاد صافي. لا لا ما يصيفطهاش، انا اللي عارفه. هي مشات غير عند اختها ومشى جابها، قال لك ما سخاش بيها. ويلي على ولد امو. عارفه ولد امو، سكتي ما تفقسينيش. شوفي دابا خلينا من هاد المشاكل كاملة، دابا فين غاديين بالضبط؟ غادي نمشي ناخذ الطب ديال القفطان اللي سولنا عليه داك النهار. غزال داك الثوب، يجي معاك. غنمشي ناخذو نحطو دابا يتخدم، باش حتى لا جا شي عرس يلقى عندي القفطان واجد. بصحتك وراحتك الزين ديالي. الله يعطيك الصحة. ويلا يلا نمشيو نقضيو الاغراض، نضحكوا شوية ونجمعوا شوية. اهلا اهلا بخالتي السعديه. اهلا بك. مرحبا بك. الله يرضي عليك يا بنتي، ترحب بك جنون عينه الحبيبة. دخلي اختي ترتاحي. ويلكم عيطوا الامين يجيبكم. ما بغيتش نبرزو يا بنتي، شدينا الطاكسي وجينا. هو راه مسكينه كتبان لي عيانه. انا نويت نمشي غير نشوفها ونرجع، ساعة لقيت حالتها ما عجبانيش وانا نجيبها معايا، واخا ولدها غيتقلق عليا حتى انا راه اختي هادي. طبيعة الحال، وحتى هادي راه دارها. بنتي كاينه شي حاجة ما تكال. موجود الخير خالتي، غير سيري جلسي معاها نجي. يرضي عليك واخا. حمزة. امي جيتي؟ ولدي. فين كنتي؟ مشيت ولدي غير قضيت واحد الغرض، غير وحدك في الدار، باك مازال ما جاش؟ مازال. وجدك فين هي؟ جدة خرجات مع خالتي زهور وقالت لي نقولها لك. صافي نسيت. شوف ولدي بلا ما تقولها لباك، خليني انا نعرف كيفاش نقولها ليه باش ما يتقلق حيت مشات. واخا امي ضرني الجوع. وانت ولدي شفتيني يلا دخلت، خليني غير نرتاح. امي منين دخلت مع 5 ما كليت والو. ياك انت وليدي باقي صغير، ما تعرفش تدخل تعمر اتاي، تسلق البيض، دير اومليط. ما كنعرفش. ياك واخا نمشي نبدل الحوايج ونوجد لك ما تاكل. الله يحفظك ليا ودا الوالدة. واخا عليك واخا. الله يخليك ليا. عيطت على مينا مرت عبد العالي كتسلم عليك، قالت لك شي نهار دوزي تغدي عندها. امدرا ولدات مرت ولدها ولا مازال؟ ويلي مازال باقي عليها الحال. والله الا تصحابني واش ولدات، حيت ما بقيتش سولتك عليها باقي. السعديه وا السعديه. نعم اختي نعم. مالك اختي فيك النعاس؟ لا اختي حبيبتي راه كنحس براسي مهلوكه. ياك ما كتشقي راسك؟ لا لا كنكون غير ناعسه. ماريا ما كتخليني كاع نوض من بلاصتي، ولكن انا حاسه باللي هذا الدواء اللي كيدير ليا هاد الحالة هادي. مزيانه تا خالتي تنعسي وترتاحي لك مع راسك. اوا نوض اختي تنعسي. نبيلة عفا بنتي الله يرضي عليك قدي لها فين تنعس، بلاصتها مقاده. نوضي معايا خالتي السعديه نديك. لا بنيتي الله يرضي عليك غير خليك جالسة، انا قاده نمشي غير بوحدي. اوا بشوية عليك اختي، غير بشوية بشوية عليك. اي يا صدى ربي. بشوية عليك اختي. مسكينه خالتي، قال لك اللي مرض بالكبده كتبان ليه على وجهه. لا لا بنتي، هذا ماشي شغل الكبده، اختي بها شي حاجة اخرى. بحالاش؟ ما نعرف، ويني كيبان ليا مخبيه عليا شي حاجة. ايوا اش نقول لك، الله اعلم. اختك هادي كنتي تعرفيها اكثر مني. السلام. عليك السلام ورحمة الله، على سلامتك. الله يسلمك الغزالة ديالي. فين هي امي؟ نعسات؟ لا، امك ما كايناش هنا. وفين مشات؟ غنقولها لك ولكن ما تقلقش، خالتك جات وداتها معاها. وهي قلت لها حتى نديك انا ونعاود نرجعك، وقلت لك حتى انت زيدي خرجيها. عييت معاها نخرجها ما بغاتش. جلسنا شوية جات خالتك، عمرت ليهم حتى يلاه غسلت الماعن. ايوا بقات شوية قالت لها يلاه معايا، قلت لها نمشي معاك ونقول لها تما العشية ردنا. قالت لي لا انا غنبات. ايوا شنو نشدها بالزز وخالتك كتسمع حشومه. انا غنمشي نجيبها. لا ويلي واش تسطيتي، تمشي عند الناس في وسط الليل. وزيد نخليها راه اختها هذيك من حقها تديها تجلس معاها، راه اختها هذيك راه غتهلا فيها. ودات الدواء ديالها معاها؟ دات معاها كلشي، جمعت ليها كلشي بيديا. واخا انا غنمشي نعس، عييت. جي ما غتعشاش؟ لا انا تعشيت مع امين. صباح على خير. صباح على خير. الله يودي الله، خليني غير نتهنى منها شوية، يا ربي تبقى ما ترجعش. ماما. نعم ولدي مالك؟ مالك امي نعسات هاد الوقيته ما مولفاش ليك. هيا انا وليدي ما قداش نوض. مالك اش بغيتي؟ امي راه بغيت نفطر باش نمشي للمدرسة. باك خرج؟ واخا ولدي عرفت اش دير، بسطامي راه هو في الصالون، سير حلو خذ منه باش تفطر. واخا. مالك امي مريضه بزاف؟ ولدي ما قداش، عظامي كيضروني ما قداش نوض. واخا ماما نعسي شوية، انا غادي نمشي. الله يرضي عليك، سد معاك الباب. يلا بغيت ندق. صباح الخير. صباح النور اخويا عثمان. الخدمة عاوتاني اليوم الجمعة، سد المحل اخويا وارتاح. واش غادي نقول لك اخويا عثمان، المحل مازال ما وقف على رجليه، ما كايناش راحة. قول لي وانت ما غاديش للخدمة؟ حتى نصلي الجمعة ان شاء الله. انا دابا جيت نشوف الوالدة كاينه. ايوا سير، راه هما في الصالون كيفطروا، سربي. يلا انا اخويا غادي نمشي. سير الله يعاونك اخويا عثمان. الله يعاونك. طريق السلامة، الله يحفظك. جاوب عثمان جاوب. شتنتني عليك امي، جيت البارح ما لقيتكش في الدار، خليتيني بلا عقل. ومالها خرجت للزنقه؟ جات لدار اختها بحال دارها. لا حاشا خالتي، بحال هنا بحال لهيه، غير وكان امي انت راكي عارفه مريضه بزاف وماكلتها بوحدها ودواها في الوقت وخاصها تنعس بزاف، وإلا ما شفتهاش كدير هادشي قدام عينيا راه ما كنرتاح. عارفه ولدي الله يرضي عليك، حتى هي البارح كاع ما بغات تجي معايا، قالت لي حتى يجي عثمان ويجيبني. اييه البارح قلت لماريا تمشي تساليك شوية وقالت لي عيات معاك ما بغيتيش وانت تجي مع خالتي. لا لا اييه ولدي، ولدي انا اللي قلت لها بنتي بلاش، عرفتي بيني وبينك وليدي ما عنديش جهد للدوران. ايوا من هنا قلت بلاتي خليها مسكينه ترتاح شي شوية، وجيت عند اختي. ايوا ياك شفتي اختك، ايوا يلاه نوضي معايا نرجعك. ايوا لا واه، البارح ما جلست معاها، جينا نعست ودابا يلا فقنا، غنكملوا بعدا غير فطورنا. ايوا يلاه معانا حتى انت يا خالتي، مرحبا بك، جلسي معاها في الدار حتى تشبعوا من بعضياتكم. لا لا ولدي ما نقدرش نخلي نبيلة بوحدها في الدار، كتخاف ملي تكون بوحدها. ايوا انت اختي صافي، انا غادا نمشي دابا مع عثمان وان شاء الله بحول الله حتى شي نهار ونعاود نجي عندك. ايوا اختي ملي قلتيها انت ما غنبزز عليك، على خاطرك. ايوا يلاه يا امي نوضي لبسي جلابتك نمشيو، الله يحفظك ليا. ماريا مازال نعسه ياك ما باقا مريضه؟ مريضه ليل كله ما نعست وصباح ما قديتش نوض، وقيلا جاي نتغدى مازال ما درت والو. لا لا ماشي مشكل، انا كليت عند خالتي زهور. علاش ما مشيتيش للخدمة؟ لا مشيت نشوف امي وجبتها معايا. وعلاش تجيبها؟ كيفاش علاش؟ زعما هي بغات تبقى عند اختها مسكينه، وانا دابا عيانه، شفتي حالتي كي دايرة ما قاداش نطيب ليها، نخلوها جالسة بالجوع وعندك تقول ليها باش مريضه. غير كوني هانيه، انا عارف امي غيبقى فيها الحال من جهتك، داكشي علاش ما غنقول ليها والو. خليك انت مرتاحة، انا راه غنمشي للجمع وغندوز للخدمة، خليتك على خير. يبقى فيها الحال قول غادي تفرح، ولكن داك النهار والله لا كان ليها. يخ ها هي جاية عاوتاني باش تمرضني. الله يا ربي ما عرفت اناش من بدرت باش تسلط عليا هاد العقروشه هاد الشرفة هادي. واش انا نتسنط لعظامي ولا نديها فيها؟ والله خالتي غا بغيتي تمرضي راسك على والو صافي. ما تقوليش ليا ما كاينه شي حاجة، هذيك اختي وكنعرفها تبدلات. وراها حيت مريضه ما بقاتش بحال الاول، كانت غير تهضر وتضحك، دابا السيدة بغات غير تصنت لعظامها وترتاح. واللي خلاني نشك كثر فاش قال ليها ولدها، قالت لك ماريا زيدي تخرجي ما بغيتيش، وباللي عمرات لينا اتاي، فينا ودي شربنا شي اتاي وفين شفنا شي ماريا. زعما تكون ماريا كتكذب؟ انا خايفة ولدها هو اللي كيكذب. وعلاش زعما غيكذب هو؟ والله ما نعرف. المهم كاينه شي حاجة ماشي هي هذيك، بالي ما مهنيش على اختي. واش غنقول لك اخالتي، ما يكون غير الخير وصافي. ايوا الحبيب ديالي هادشي اللي كاين. لاله سلطانه رجعت للقصبه ياك، وهذاك حمو علي التاجر عدموه، ولاله سلطانه ولدت ولدها وكبر، ولا دابا هو اللي حاكم القصبة. قصص عندك جدا واعرين، عاودي لي شي وحده اخرى. حمزة ما قاريش؟ هذه هي الوقيته جدا، تفكري وحده اخرى. وملي غنجي عاوديها ليا. واخا وليدي حبيبي، الله يرضي عليك. انا رشيد. ويعطيك النجاح وليدي. صافي ساليتي معايا، بقى لك غير الولد حتى هو تسطيه بداك الخبير ديالك. والله يا بنتي علاه انا شنو درت؟ شنو درتي؟ كون ما جيت انا وفكرت وكون نسى راسو ومشات عليه الوقت للمدرسة. من نهار جيتي وحياتنا تقلبات. واش ما غتمشيش في حالك؟ والله يا بنتي علاه انا كرهت، علاه انا كرهت نمشي في حالاتي، نمشي لداري وراك تشوفي بعينك، نمشي حتى عند اختي راه مشى جابني. حيت كطبحتي عليه وكديري عليه ديك موطه حماره، احا ظهري احا رجلي احا راسي، انا اللي عارفاك. الله يهديك يا بنتي، واش انا على كبري عاد غنوض نبدا نكذب؟ لا ما تكذبيش، نوضي يلا نوضي وقفي. انا بنتي انا غادي تضربيها بواحد الشفيفه لهاد الدار تتولي تشعل، وتدخلي للكوزينه تغسلي دوك الماعن كلهم اللي حطيت تما. غادي نعس نفيق لقاك كملتي. وديري معاك البطبوط. يلا اش واقفة تفرجي فيا مزوقه؟ بنتي انا غادي. سيري، الا ما خليتك تجي من هاد الدار انا ما نتسماش يا بيا لا بيك. شوف اخويا، شوف شحال زوينين. وباز لك اخويا، فين ما نجلس معاك كتجيب لي داك المشقوف، كتولي الدراري الصغار اللي شاف يقول هذاك ما عنده وليدات. الوالد مات وخلاني باقي صغير بوحدي عند الوالدة الله يرحمه، وديما كنت كنتمنى كون كانوا عندي خوتي وخواتاتي البنات، وكنت كنقول الا كبرت غادي ندير بزاف د الوليدات باش نعوض داكشي اللي ما عشتوش في الصغر. وسبحان الله حتى ولدي مسكين كتاب عليه يعيش وحداني بحالي. وعلاش مالك دابا؟ راه غتزيد باقي وليدات، راكم مازال صغار. قال لنا الطبيب ما غاديش نولدو مازال. يا ربي السلامة. وعلاش؟ فين كاين المشكل؟ فيك ولا في المدام؟ اخويا اسمح لي الا قلت شي حاجة ما عجبتكش. اودي المشكل فيا ولا فيها بحال بحال. لا اسمح لي ماشي بحال بحال، كاين الحل ان شاء الله. فين هو خويا؟ اتيني به. قول لي على ما بان لي دابا انت باغي وليدات وبصحيحتك وبرزقك ومازال صغير، اش ما تعاود تزوج؟ زعما ندير مرة ثانية؟ ومالك برزقك بصحيحتك غتزوج حتى 4، راه الشرع اللي حللهم ليك وراه عندك عذر. اخويا انت تعرف انا باغي لك غير الخير. شكون؟ قريب. سلام. السلام بنتي. كاينه صاحبتي ماريا. صاحبتها ضوحه. اييه سيدي بنتي كاينه ماريا. كلميها ليا عافاك. اهلا اهلا. مرحبا. كبيده صاحبتي ضحى كي دايرة؟ من قبيلة وانا كنتسناك. لاباس عليك؟ الحمد لله. توحشتك. حتى انا توحشتك. مرحبا. Ça va؟ بخير وانتي ça va؟ كلشي مزيان؟ بخير هانيه؟ قولي لي سمعت الباب تحل فاش كنت ناعس، ياك مامي اللي خرجت؟ هي. وفين مشات؟ عند خالتك. وعد امي عالم والله، خاطرها ما مهنياش. وانا راه عييت معاها كنقول لها خوي راسك من داكشي، ولكن هي ما غتهنى حتى تعرف شنو كاين. ايوا ما نكذبوهاش، راه اختها هذيك وهي اللي حاسه بها. ايه ولكن راه ما خصناش نظلموا الناس. عرفتي ما ديري، نمشيو نخرجوا انا وياك. والله الا يلا لقيتيني بغيت نقولها لك. تا انت غير على سبه، خص غير اللي يبدا لك. وراه النهار كامل وانا في الدار مليت. يلا نوضي بدلي حوايجك انا كنتسناك. واخا دابا. قلتي لي مشات عند اختها. مشات تبات ليلة وحده ومشى ولدها على الصباح ردها للدار. عييت صاحبتي عييت والله الا طلعت ليا في راسي. يا لطيف. شوفي سمعيني، غادي يجي راجلك اليوم من الخدمة ما يجينيش ولا حبيبه ديالي، انا راه ما بقيتش مرتاحة في داري باش يرجعها للبلاد. لا ما نقدرش، مو هي العقل ما يبغيش. ولا على مو. الا كانت هي مو، انت راكي موت ولادو، راه انت هي كلشي. ها بالحيله وبالسياسه وحلاوة اللسان تردي خاتم في صبعك. قالت لك مو. والله ما عرفت. وغير زعمي وثقي بيا، تبعيني، راه الا ما درتيش هكا راه غتبقى لك هنا حتى تموت، ولا تموتي انت. لا تموت هي. صافي جي نقولها ليه، نقول لها غير انا ولا هي في هاد الدار، عييت. صافي ما تفكريش جوج مرات، قولي هي انايا هي في هاد الدار. نجي نيشان ماشي في حالها. واه بزاف طولات وعيقات بزاف. اختي زهور، سيدي اختي دخلي. كي دايرة؟ لاباس اختي؟ كي دايرة؟ لاباس عليك؟ انتي واش لاباس؟ اش هاد الحالة اللي انت فيها؟ انا لاباس عليا اختي الحمد لله. مالها حالتها؟ كي جاتك على مزينتها؟ واش انت هنايا ومخليه عجوزتك دايرة الطابليه وكتشقى؟ ومال الشقة حرام، وزيد من هي ماشي ضيفه، ديري يديها بحال كاع الناس اللي ساكنين. ما فيها عيب، العجوزة تعاون مرت ولدها، وإني لا كانت صحيحه ماشي لا مريضه وكتموت. مريضه هي وانا مالي، ياك ما بغيتوني حتى انا نمرض بحالها باش نتوما ترتاحوا. حاشا بنتي، واش عندك شي قلب؟ راها بحال امك. امي الله يرحمها، وحتى وحده ما تجي بلاصتها. امي مسكينه مشات بلا ما تعذب حد ولا يعذبها حد، ماشي بحال اختك من نهار عقلت عليها وهي تشكى. طلبي الله السلامة، كيقول لك اللي ما خرج من الدنيا ما خرج من عقيبها. ويلا بقات فيك ديها معاك نيت توانسو. وراه غنديها، ماني بين نخليها ليك. الله اختي الله، اش هاد الحالة؟ راه اختي الصحة اللي خانتني، مكوره انا في دويرتي وفي دواري، ما نجلس على عند حد. انت دابا راه في دويرتك، واش عتمان ولدك ما سيق الخبر لهذا الشيء؟ انا على قبلو صابره، مسكين ما مخلي ما داير عليا، كيهسني من طبيب لطبيب، دايرني على كفوف الراحة. ولكن انا اختي ما بغيتش نكون ليه السبب في التعاسة ديالو مع مراتو. اش من عيشه واش من حياة؟ زيدي قدامي، جمعي حوايجك وحيدي عليا هاد الطابليه، غتمشي معايا. يلا حيدي عليك هاد الطابليه. الله يا رب الله، زيدي جمعي حوايجك. الله يا رب، تكرفصات اختك، تكرفصات، تكرفصات اختك يا رب، تكرفصات. بسم الله. الله يلا العجب. ماريا مالك شاد عليك هنا؟ والثقيل في الدار، مالك شاد عليك هنا؟ مزيان ملي جيتي كنت كنتسناك. ياك لاباس؟ فين هو حمزة؟ وحتى امي ما بانتش ليا. على ود امك انا باغا نهضر معاك. كيفاش؟ مال امي؟ اسمع ولد الناس، انا عييت ما ندير في هذيك الزوجة الصالحة ام مرت ولد اللي بعقلها، وراني عييت. هذا لا واه، واش نتوما ما بغيتوش تعيقوا؟ غير بشوية عليك وقولي لي شنو واقع، ما فهمت والو. عثمان، من نهار تزوجنا انا وياك وحنا عايشين بجوج، ما كتجيبها مرة تجلس معنا يومين 3 ايام، لا كاع طولت سيمانه، ولكن هاد المرة راه بزاف، راه جلست معنا بالشهور بزاف، لا ما يمكنش. واش عارفه اش كتقولي؟ راه امي على من داويه. تعرفت همك وعلى ودك انت، انا صابره هاد المدة كلها، ولكن صافي عييت، يا انا يا هي في هاد الدار، لا ما يمكنش باقي نبقى انا وياها في دار وحده، لا ما يمكنش. سمعي ماريا، غندير راسي بحال ما سمعت والو، امي غادا تبقى هنا. صافي سمحتي فيا؟ ما سمحت فيك، ما سمحت فيها، الله يهديك، راه هي امي وانتي مرتي، وغندير راسي بحال ما سمعت والو. هذه هي الهضرة ديال انت الري والشوار والدار دارك، ساعة داكشي كلشي غير هضره. وغير هضره، راه الدار ما دارك ما داري، الدار ديال امي، اييه الدار ديال امي ومكتوبه بسميتها، ونهار تزوجت عطاتني نسكن فيها. كيفاش؟ كيما سمعتي، وانا غنمشي نشوف امي فين كاينه ونرجعها لدارها، وهاد الهضرة اللي تقالت هنا تبقى هنا، ولا راه ما تلومي غير راسك، كثرتي. كيفاش الدار دارها؟ ايوا هادي وحده اخرى، هي انا دابا حوازه عندها هي. مزيان تبارك الله. ويلي على شوتي ولات ضحكه. لا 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 ماريا، توكدي وجدي راسك، راه هو مشى يجيبها لك تاني. لا لا والله لا سكت ليها، والله لا سكت ليها، يا بيا يا بيها في هاد الدار. عثمان مسكين عند بالو راه خليها في الهنا. والله الا حشومه عليها السيدة قدامها ومريضه وباش اداتها. راه كاينين شي بنات كافرات بالله ما كيحشموش. انت عندك راجلك ودارك ومهلي فيك، جاب مو اش فيها كاع الا اعتنيتي بها، غدا ولا بعدو تسمع الله يرحم. ها العار اختي زهور، ها العار الميمه، ما تقولي والو لولدي، الله يحفظك ليا اختي. سمعيني، راه ولدي كيبقى فيا، انا ما بغيتش نكون السبب انا نخرب ليه دارو. نوضي نوضي تشربي دواك وتكاي واحد شوية بما نديرو العشاء. ايوا شوفي على مرا، والله الا حشومه عليها، انا قطعت لي قلبي خالتي السعديه مسكينه، ضراتني في خاطري. امي كانت حاسه باللي مخبيه شي حاجة. ايوا راه دابا كلشي يبان، تشد اختها عندها تلقاو شي حل، حيت ما يمكنش مرا كبيرة وقليله الصحة تصبر لهذا الشيء. ايوا الله يهدي ما خلق. امين يا ربي. انا غنجي نوض نشوف شنو ندير للعشاء. واخا. ولا صحيبتي كاع داكشي اللي قلتي لي درتو ما جاب حتى نتيجة. لا لا ما غوت عليا ما والو. ايوا هانتي تشوفي العقروشه طلعت هي مولات الدار. وييه مع المقص ما يدي من الدص، راه مشى كيجري يجرح تاني يجيبها ليا للدار، وليني والله ما مفكاش ما نتهنى حتى نطججها من هاد الدار. اي غير بيا ولا بيها. مشي تعطيني باتساع، يديها للعربية ولا ما بغاش يديها لدار العجازه، عامرة غير بحالها. المهم انا نتهنى منها تبعد مني. امي وليتي دايرة بحال شي عروسه غضبانه، كل مرة جاي تبعك نرجعك للدار. علاش هادشي؟ سير على فوت فيك انت، ملي قالت لك اجي ديني ما بغيتيش، ودابا راه دارت داكشي اللي قال ليها راسها. لا ماشي ما بغيتش اخويا، قلت زعما غير تتولي لاباس. وما لهنا غنحرتو بها، حتى هنا راه غتشرب الدواء ديالها وترتاح. من الاخر امي ما نقدرش نبعد عليها، واعطيوني امي، اعطيوني امي الله يهديكم. حتى انا ولدي والله ما قديت نتفرق معاك، وانت راك عارفه وليدي انا مولفه نخرج نسرح رجليا ونشوف الحباب، مولفه تواسع في العروبية. وليدي الحبيب ديالي رانا جيت حتى لهنايا، عرفتي كنحس براسي بحال الا سديتو عليا في شي قفص. ايوا غير صبري عليا امي، هاد الايامات غادي نولي انا نخرجك براسي وندور بك حتى تعياي وتشبعي. ايوا يلا امي، يلا صافي، يلا نمشيو فحالنا. خليها معنا واخا غير حتى الصباح عافاك. لا اختي ما نقدرش، غنديها الصباح لواحد الطبيب ثاني ان شاء الله. شوفي خليه على خاطره، شوف ولكن بشرط ما غاديش تمشيو حتى تتعشاو معنا. اش قلتي يا امي؟ واخا ولدي صافي، الله يرضي عليك، الله يخلف عليكم. اجي امي قربي حدايا. بحال وليدي، خليني هنا نيت مزيان. لا لا غير زيدي هنا باش تفطري. بسم الله. صباح الخير جداتي، كي صبحتي؟ بخير حبيبي، صباح النور والربح. كي صبحتي انت مزيان؟ الحمد لله، الله يخليك لينا. على اللي مصبح على الزين كيف بيتي يكون. الله يحفظك ليا وليدي، الله يرضي عليك. يلا الحبيب ديالي فطر فطر. يلا امي فطري فطري باش تاكلي دواك. يلا. نبيلة، نبيلة. نعم خالتي. عفا بنتي، جيبي لي واحد الفنيده الراس، راسي بيت تشق عليا. بالصفة خالتي، والليل كله ما نعستي. وكيفاش بغيتيني نعس وقلبي واكلني على اختي؟ وكون غير خلاتني نقول لعتمال كلشي ونمشي نضربها بنت فالديك مرتو ونجيب اختي لعندي. من على الشيطانه خالتي، شدا كلشي نتيف وخلي عثمان منو لمو. ايوا نوضي نوضي بنتي، جيبي لي الفنيده الله يرضي عليك. واخا خالتي. يلا انا مشيت. سير وليدي الله يرضي عليك ورد دار راسك. ماريا، ماريا، جلسي حدايا. شنو هادشي اللي التصرف اللي درتي؟ جات امي تجلس وانت تنوضي، مالك؟ صافي وليدي الله يرضي عليك، ما بقى والو صافي. امي غير سيري لبيتك، الله يخلي لك صحتك، سيري. هاد وينتي؟ ما عندي ما نقول لك، داكشي اللي عندي قلتو لك كلشي البارح. البارح دويتي وقلت لك غادي ندير راسي بحال ما سمعت والو، قلت زعما غادا تراجعي نفسك، غتحشمي شي شوية، ساعة انت عاد زايدة فيه. واه دخلات امي وانت تنوضي، مالها فيها الجدام؟ ما بغيتش نجلس انا وياها في طبله وحده، من حقي. ماشي من حقك لالا باش تصرفي بحال ديك الطريقة ولا تنوضي بديك الطريقة، راه امي هذيك الشريفة. شفتك بحال باغي تضربني يمكن. ما غنضربكش، وهذا الكلام خصك كان يقولوا لك راسك قبل ما يوقع هذا الشيء. انا راه صابر غير على قبل حمزة، ما بغيتوش يسمع الصداع. واخر مرة غنتصرف معاك بحال هاد الطريقة، مرة اخرى غتشوفي اللي ما عمرك شفتيه. كتسمعي؟ حتى لامي اخت حمر. صافي حرجتي عليا، صافا الشارفه فرحانة دابا ياك؟ عييت معاك كنقول لك سيري في حالك، سيري في حالك، سيري لدارك، سيري بعدي مني، خليني هاني انا وراجلي. ولكن لا ما بغيتيش، حيت انت ما فيكش النفس، ميت لك القلب. ايوا هانا انت، نشوفوا شكون فينا اللي غتربح في الاخر. عقلي عليا مزيان، والله لا بقات فيك يخ على بنادم. صافي نعول عليك اخويا. ايوا غير شوف ال client شنو خاصو عطية ليه. والله اخويا لا غير عييت. ايوا قلت زعما ناخذ واحد يومين نرتاح. لا لا لا، غادي نسافر ان شاء الله. امين اخويا امين. يلا خليتك على خير. شوف غدا ان شاء الله راه غندوز لك دوك الوراق اللي باقيين. صافي يلا اخويا، بسلامه بسلامه، الله يعاونك. عثمان، فين غتديني؟ فين غنسافروا؟ باغي نمشي للبلاد. خالتي غتمشي في حالها. اي غادا تمشي وانا اللي غنديها وغنرجعها معايا. وعلاش؟ كيفاش علاش؟ عييت بغيت نرتاح. وانا ما نرتاحش، انا ما نسافرش. ولا لا لا، باغا تسافري مرحبا. للبلاد شلا. سير غير انت وامك. ماريا سيري لبيتك. كون غير ديتيني وليدي للعروبيه، ومرة مرة اجيو عندي وشوفوني، ما فيها باس. غير نسى يا امي، انت غادا تبقاي معايا هنا، والعروبيه انا غادي ليها لواحد الغرض اخر. شنو هو ولدي؟ باغي نتزوج امي، وبغيتك انت تختاري لي بنت من بنات الدوار. والله يا وليدي بغيتي تتزوج وماريا؟ ماريا ما غادا فينها، هي في دارها حتى حد ما غيجري عليها. انا باغي نتزوج امي، باغي نتزوج وحده اخرى، بغيت الاولاد. ياك ولدي ديما تنقول لك زيد الوليدات، وانت اللي كتقول لي بركة عليا غير ولدي حمزة، ودابا شنو اللي تبدل؟ كنت كنكذب عليك امي، حيت مورا ما ولدت ماريا حمزة جاها واحد النزيف، ودرنا ليها واحد العملية صغيرة في الوالدة ديالها، وقال لنا الطبيب باللي ما غاديش تقدر تولد مازال. الله مسكينه. وهذا الشيء راه ما فراس حد، ما بغيتش نجرحها وما بغيتهاش تحس بالنقص، ولا اني لقيت راسي غالطه امي، حيت انا صبرت عليها وهي ما صبراتش ليا. ايه ولدي من حقك تتزوج، ولكن مراتك مسكينه راه غيبقى فيها الحال، وبيناتكم ولد. الله يرضي عليك ولدي، عاود فكر. فكرت امي فكرت، وهذا الشيء اللي غندير الا قالها الله. شوفي انت وجدي راسك، راه هاد الايامات غادي تمشي معايا، وانت اللي غتختاري ليا هاد المراة. والله يا وليدي كي غندير ليها، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. جاوبة ضحى، جاوبي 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 ضحى. الو الو ضحى. oui ماريا، ça va؟ ما ça va ما والو، قلبي غادي يسكت. مالك خلعتيني؟ درتها العقروشه، درتها الكفرة بالله، صافي قلباتو عليا. على من داويه؟ ما تقوليش لي على العدوزه. يميلوا ليها ان شاء الله، من نهار شفتها ما شفت الربح، الله يلقيها ليا. صافا صحيبتي، عثمان بغى يتزوج عليا. اويلي واش داويه بصح؟ والله يا اختي الا سمعتهم دابا بودنيه، قال لها خصني نتزوج عليها، وقال لها تمشي تخطب ليه. واه انت على النفعه، والله الا عدوزه. واش من عدوزه هادي؟ واش ناوية ديري؟ دارت اليوم سايقه اخبار. ويلي يا ويلي يا ويلي. بركة ما تولولي تما، وشوفي لك شي حل. نار الصقايره مشات تتزوج عليك، هزك الماء ساعدك سالات. ايوا هانتي كتشوفي، انا اللي كنت كنقول عثمان ما يقدرش يفرط فيا، ما عمرو يقدر يبدلني، ساعة كان خصو غير اللي يعمرو. ضحى بسلامه عليك. انت راه الرجال صعابه صاحبتي، وديك العدوزه حتى هي ما ساهلاش، ناوية تتفرقك عليه، ما غتهنى حتى تتفرقك عليه. ما عرفت دابا شنو. سيري سيري سمعي. سيري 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 شوفي شنو غادي ديري في هاد الحريره هادي. صافي بسلامه عليك. من بعد ردي عليا في الواتساب. صافي بسلامه عليك، كلك كنترعد والله الا تلفت. يلا بسلامه بسلامه. اش غندير؟ لا ما يمكنش، لا لا. صافا خويا، فكرت في كلامك، لقيتو عندك فيه الصح. اش بك دابا سي عثمان؟ الزواج اصاحبي. هي ناوي تزوج ان شاء الله. ايوا الا قالها الله. الله يكمل بخير وعلى خير. لقيتي هاد بنت الناس؟ لا مازال، دويت مع امي تقلب لي على شي بنت من بنات الدوار عندنا في البلاد. احسن ما درتي والله. بنات الدوار، بنات العروبيه، الله يعمرها دار، بنات الاصل، صبارات وبنات الناس. هي بعدا ما تلقى معها لا مشكل، لا انت لا مرتك الاولى لا امك. ايوا خويا نتمناو يكون الخير ان شاء الله. اش بيتي، راك مازال صغير، تزوج ودير وليداتك. زيد تغدى معايا. لا راه وصيت على غدايا، غيجي دابا. ادري يدك على ما يجي الغدا اخر. غيجي دابا غدايا. الله. بسم الله. بالصحة والراحة اخويا، بالصحة والراحة. دوق دوق معايا. لا غير بالصحة، جاي غدايا انايا. نبيلة ساليتا بنتي؟ يلا ساليتا خالتي، مالك خاصك شي حاجة؟ اوا نوضي لبسي عليك جلابتك ويلا هي تختاري شي قفيطين ولا شي تكشيطه. هي عارضه علينا شي حد. قريب نتعرضوا العراسيه. واش من عراسيه؟ شكون عارض علينا وشكون غيتزوج؟ عثمان. شكون عثمان؟ ولد اختي السعديه. ها ويلي، ما تقوليش غيجيب مرا تانية على ماريا. واي ناري، وماريا مسكينه. مسكينه داكشي اللي دوزات على اختي قليل، وراه خص يطلقها ماشي غيتزوج عليها. وشكون قال لك انت هاد الهضرة؟ اختي السعديه لا قطعت معاها، قالت لك لاله خايفة من ماريا تسيق الخبار. قلت لها انا خليها تسيق الخبار باش يطيحوا ليها كواريها الارض شوية، حيت راه تفرعنات. وزعما يكون عثمان ساق الخبار داكشي اللي كدير ماريا لمو؟ الله يعلم، حتى هي ما فاهمه والو. قال لها نوضي يلاه معايا العروبية نخطبو. وغيجيبها من العروبية. اي ايوا ها انت على عثمان صدق ما سويهلش. نارا خالتي وليت خايفة حتى انا. علاش خايفة؟ خايفة لا شي نهار يتزوج عليا حتى انا. امين. اويلي يا الهبيله، وانا نخليه فين غنلقاو المراة بحالك؟ احيانا خالتي انت كتقولي هكا، ولكن الرجال ما تعرفيش شنو تحت ريوسهم. ندمتيني كاع علاش عاودت لك. كملي شغلك. يلا شروطك مجموعين، الكار اللي جابك يردك دابا. والله بنتي الله يهديك، راه انا غادية نمشي، راك سمعتي بودنيك، راه قال لك غادي يديني. سمعتو قال لك غيديك، وسمعتكم حتى كتهضروا على العروسة الجديدة. شي صحاب لك راسك، انا ناعسه على ودنيه. عثمان ما غاديش يمشي معاك فين، جيتي بوحدك غترجعي بوحدك. حوايجك راهما مجموعين، والله اليوم الا ما خرجتي من هاد الدار تندير فيك شرع يدي. مزيان تبارك الله، نوريك انت وولدك تجيبوا عليا الضره. يلا اش كتسناي؟ امي مالكي؟ جده مالك كتبكي؟ انت سير تقرا، يلا برا اش كتسناي؟ شنو الطريقة امي باش كدوي معاها؟ حشومه عليك. حشومه؟ حشومه هي مرت الشيطان. عرفتي هاد جدك هادي راه شيطان في صفة انسان، باغا تفرتك ليا الشمل، ولكن والله لا كانت ليك. حشومه عليك امي، وإلا سمعك با كدوي معاه بهاد الطريقة غادي يتعصب عليك. يتعصب ولا يتقلق ولا يموت كاع، يضرب كاع راسو مع الحيط. يلا هز لي هذا بصك تمشي في حالها، تشد خلفها مع الطريق. امي راك زدتي فيه. ياك ولدي، ياك المرضي، في بلاصة ما تجي جهتي مضاد معايا. هادشي اللي كديري فيه امي راه ما مزيانش، وديما كنشوف كيفاش كتعاملي معاها وكيفاش كدوي معاها وكنغمض عينيا. امي حشومه عليك، كيما كيبقى الحال راه كتبقى عكوزتك وكتبقى جده. ياك سعدي وفرحي بولدي كبر ولا يرد عليا الهضرة، وليتي رد معايا البال اش كندير واش كنقول. يلا بيتك وخليني مني ليها، والله حتى نتفاهم معاك حتى انت. يلا حيد قدامي. غادي نمشي، ولكن امي ديري في بالك بلي هادشي اللي كديري غادي يرجع ليك. ترضاي امي تجي عندي الا كبرتي ونجري عليك انا ولا واحد من ولادي. كيفاش؟ تصدمتي ياك، ولكن هادشي اللي كنقول لك اللي غادي يوقع لك الا ما تبدلتيش. امي مالك؟ والو وليدي، الله يرضي عليك وليدي، كنت كنتسناك غير تجي باش نقول لك بالسلامة. الله يعطيك الرضا وليدي، لما شوف ليا شي طاكسي ديني للمحطه. علاش فين غادا تمشي؟ وليدي بغيت نمشي لداري، توحشت الدوار والناس ديالي ديال تما. اسمح لي يا وليدي الله يرضي عليك، كنقول لك واحد الحاجة، هادي راها ماشي عيشتي. امي كنتي كتبكي؟ لا لا ولدي لا، الله يرضي عليك يا ولدي، انا ما باغية ندير لك حتى مشكل في حياتك، الله يرضي عليك يا وليدي. واش ماريا اللي قالت لك سيري؟ كنتو هانيين انت ومرتك وولدك، جيت انا وخربقتكم. ماريا اللي قالت لك هذا الكلام؟ امي راه كنت شاك باللي كاينه شي حاجة بيناتكم، وماريا جاتني النيشان قالت لي باللي ما بغاتكش تبقاي معنا هنا، ولكن امي درت فيها وقلت زعما الموضوع سهلة ونسيت. ملي شفتها كيفاش كتعامل معاك قررت امي نتزوج وغنجيب مرة اخرى، مرة اخرى اللي تقوم بك. ولدي السخط هرضه، تزوجتي على مرتك، سير تهلا فيها وكبر وليدكم بيناتكم، الله يعطيك الرضا ولدي. شوف بنتي، غدا دي جلابتي المصبانه اللي يرضي عليك. واخا خالتي، معايش ناويين تمشيو؟ قالت لي السعديه اختي مورا العصر. وشحال تقريبا غتجلسوا تما؟ والله بنتي ما نعرف، راه بيت غنمشي معاها حيت مريضه ومخاصمه مع ديك الصقعه، وخفت لا توقع عليها شي حاجة في الطريق لا يستر. الله يحفظها خالتي، ما عنده ما يوقع، راه خالتي كاع الناس عندهم المشاكل، ودابا يدوز هاد الشيء ويبقى غتعاود. بنتي نوضي حتى راجلك العشاء وانا غنمشي نكمل داكشي اللي بقى ليا ونمشي ننعس. واخا خالتي دابا انا غادي. ولكن امي ديري في بالك بلي هادشي اللي كديري غادي يرجع ليك. ترضاي امي تجي عندي الا كبرتي ونجري عليك انا ولا واحد من ولادي. تصدمتي ياك، ولكن هادشي اللي كنقول لك اللي غادي يوقع لك الا ما تبدلتيش. ولدي السخط هربه، تزوجتي على مرتك، سير تهلا فيها وكبر وليدكم بيناتكم، الله يعطيك الرضا ولدي. هادشي اللي كديري فيه امي راه ما مزيانش، وديما كنشوف كيفاش كتعاملي معاها وكيفاش كدوي معاها وكنغمض عينيا. امي حشومه عليك، كيما كيبقى الحال راه كتبقى عجوزتك وكتبقى جده. جده، صباح الخير. صباح الرباح وليدي. كي صبحتي شوية؟ الحمد لله الحبيب ديالي، انا غير منين كنشوفك حدايا هذيك هي الدنيا واللي فيها. الله يطول لك في العمر جده. قولي لي امي فين هي؟ علاش؟ راه كاينه في بيتها. لا لا ما كايناش. انا ولدي فقت مع باباك ملياش كان غادي للخدمة، ومن تما وانا فايقه ما شفتهاش، وانا ظنيت قلت واقيلا راه مازال ناعسه. زعما تكون خرجات، ولكن اش غادي دير في الزنقة مع الصباح؟ وكره وليدي كره مشات تجيب شي حاجة. يمكن جده خاصني نمشي للمدرسة. ايوا الحبيب ديالي والفطور؟ لا لا غادي نترك شي في المحلبه وغادي ناكلها. واخا وليدي حبيبي سير، الله يرضي عليك، الله يرزقك النجاح. امي اش كديري؟ كنوجد لك الغدا ولدي. واه ومال ماريا اش كدير؟ جابك الله وليدي في الوقيته، عيط عليها راه ما عرفناهاش فين مشات. حمزة فاق الصباح ما لقاهاش، ورجع من قريته وهي مازال ما جات. وفين غتكون مشات؟ انا ولدي ما خليتيهاش الصباح ناعسه؟ لا امي انا ما دخلتش للبيت، انا البارح نعست غير في الصالون. الله يا وليدي عندك تكون وقعت لها شي حاجة. بلاتي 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 نعيط عليها. بلاتي بلاتي، على الله تكون هي اللي جات ولدي. بلاتي الله امي على الله. يلا شكون؟ اهلا، مرحبا بكم. ساره انت هذه اختي؟ الله يا بنتي ماريا، فين كنتي بنتي؟ شطنتينا عليك. زيد اختي ندخلوا للصالون نهضروا. خويا السلامة، ياك لاباس اخويا؟ هانيه؟ لاباس الحمد لله. واش ماريا كانت عندكم؟ كانت عندنا. تفضل. خير ان شاء الله. يلا. ايوا تفضل تفضل اخويا تفضل. جات عندي مسكينه كتبكي وكتزاوك وكطلب باش نجي نصالحكم. بقات فيا مسكينه ما نكذبش عليك، قطعات لي قلبي. وعلاش حنا مخاصمين؟ راه هي اللي ما عرفت شنو بها، ما عجبها حتى حاجة. راه الشيطان ولدي كيحضر وراه ندمات. نفسها اللي مشراره معدية على مرا قد امها ومت راجلها. هادشي حشومه وهادشي ما كيدارش، ورغم كلشي هادشي ما درت ليها والو، وقلت زعما من حقها ما تبغيهاش وماشي ملزومه عليها باش تشقى عليها، ولكن باش تحتقرها وتجري عليها من دارها لا خالتي لا. شوف ولدي، انا راه ما مقلقاش منها، من حقها كي قلتي. نهار الاول تزوجات بيك كنتو غير نتوما بزوج، منين جيت انا راه زحمتكم. لا لا خالتي ما زحمتيناش، انا اللي ما عرفت في عقلي فين كان، انت صرفتي فينا غير الخير. ربي جابك ليا بلاصة مهمتي، ولكن انا هادشي ما عارفاش بيه، ما عارفاش قيمتك. اش غنخسر كون عاملتك بحتيرة ما طليت فيك؟ حتى انت راكي بنتي، انا راه ما تقلقتش منك من داكشي اللي كنتي كتقولي لي. راه بنتي غير الصحة اللي خانتني، وعلى شنو فيها علاش بقيت عليك؟ المهم عندي هو تكوني مرتاحة، تهلاي في راجلك وتهلاي في وليدك. ولدي حمزة واخا صغير عقله كبير، هو اللي فيقني. كان كيشوفني كيفاش كنتعامل معاك وما عجبوش الحال، لكن هضرتهم اللي قال لي الا كبرتي هكا غيوقع لك اللي كديري لجده، هضرته ما تقبلتهاش، قلت كيفاش حتى انا شي نهار غتجي شي مرة وتجري عليا تبعدني من ولدي اللي ولدت كبرت وضربت عليه دم حتى يولي راجل. حسيت بها بحال جرح كبير في قلبي، عاد حسيت بيك ودرت راسي بلاصتك وعرفت بلي أذيتك بزاف. سمحي لي. عندك الصحة بنتي، درتي الخير تلقايه، درتي الشر تلقايه. ايوا صافي دابا صفيو القلوب، ملي كل واحد فيكم عارف اللي ليه واللي عليه، نعلو الشيطان وما تخلوش يدخل بيناتكم. اسمحي لي يا خالتي، عافاك سمحي لي. الله يسامحك بنتي. لا مهمتي ماشي خالتي. الله يرضي عليك. اسمحي لي، غادي تبقاي في دارك معززه مكرمة، نديرك في عيني وراسك فوق راسي، نعوضك على اي حاجة غير ما ترجع معاك. اسمعيني بنتي، انا شكون اللي عندي؟ عثمان وحمزة وليداتي، الله سبحانه وتعالى ما عطانيش البنيته، ولكن انتي درتك في بلاصة بنتي. ربي اللي شاهد عليا بانني بغيت لك الخير حبيبه ديالي. عارفه اللي كاينه خالتي، ربي جابك لي وانا ما عارفاش بقيمتك، ولكن من اليوم غادي نعاملك بحال مامتي الله يرحمها. الله يرضي عليك يا بنتي. سمحتي لي؟ سمحت لك. واش ناوي مازال عثمان تزوج؟ اخويا الا بغى الله. وصافي يا صاحبي، حتى انت اش غدير بشي مرة ثانية؟ شتي غير الاولى اش دارت لك، كاع رونات لك الدار والمشاكل، وبغيت تزيد المرة الثانية. واش بغيتي تحماق صاحبي ولا مالك؟ راه فيهم غير المشاكل. حنا فينا غير المشاكل. خايفة على بلاصتها. الله يرضي عليك يا وليدي، خليك مع مراتك، تبارك الله والده لك عزري غزال ما شاء الله عليك، فين غادي تلقى بحال؟ خليه الا بغات تسخط عليه، ياك قلتي لي البارحة سخط رضا، سمعتك ملي قلتيها ليه وندمت على داكشي اللي درت معاك، عاد عرفتك مزيان. كنت كانت شي وحده كون مشات تخطب ليه اليوم قبل غدا غير تفك مني، لكن انت لا، جيتي في صفي. حاشا بنتي باش نتخلى عليك، سمعتيني؟ انت راه مرة بحالي بحالك وانا حاسه بك. الله يخليك ليا مهمتي، سمحي لي الله يخليك صحتك. وسامحه بنتي، الله يخلي لك صحيحتك حتى انتيا. ايوا شنو قلتي ولد عثمان؟ انا اصلا ما عمرني فكرت في الزواج، ولكن هادشي اللي وقع مؤخرا خلاني ما مرتاحش مرة. داكشي علاش قلت نتزوج، ربما نجيب شي مرا اللي تهلا ليا في مهمتي ونعيش بخير. انا نتهلا ليك في مهمتك ونتهلا فيك ونتهلا في داري ونتهلا في وليدي، واسمح لي الا قللت عليك الاحترام. انا نسمح في حقي هانيه، الا امي ما نبغيش اللي يقلقها ليا. عندك الصح، الام بلاصتها بوحدها، حتى حاجة ما تجي بلاصتها. ومرت الولد خصها تحترم عجوزتها وديرها في بلاصة امها، منها غدير الاجر عند الله. وملي يكبر ولادها تلقاهم جنبها. انا ما كانش عندي العقل، ما كانش عندي العقل، ما عرفتش شنو وقع لي، الشيطان ضحك عليا. لا بنتي صافي الله يسامحك. ما كانش عليا نعلق هاد خالتي، ما كانش عليا. عثمان نوض سير حدا مرتك. واخا خالتي واخا. عثمان سمحتي ليا؟ سمحت لك. باقي غتزوج عليا؟ الله يخليك ليا ميمتي، وحتى انت يا مرتي.